السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة عن لقاح فايزر. طبعا احنا عارفين ان لقاح فايزر بايونيتك ده نتيجة تعاون مشترك ما بين ألمانيا وما بين الولايات المتحدة الأمريكية. أنتجوا لنا هذا اللقاح. اللقاح ده تم اختباره الأول على الحيوانات، اللي هي المرحلة اللي احنا بنسميها بري كلينيكال فيز. نجح، جاب نتائج كويسة من ناحية الأمان ومن ناحية الفاعلية. ابتدينا نديه للمرحلة الأولى في التجارب على الإنسان. نجح. طبعا المرحلة الأولى دي بتبقى أقل من 100 شخص. دخل في المرحلة الثانية اللي هي ما بين 100 ل 1000 شخص. طبعا دي بيبقى مختلف الأجناس، مختلف الأعمار، ذكور وإناث. نجح هذا اللقاح. دخل في المرحلة الثالثة اللي هي من 1000 ل 10000 شخص. أيضا بتبقى متعددة الأجناس، متعددة الأعمار. ونجح أيضا هذا اللقاح، وتم التصريح ليه بواسطة منظمة الصحة العالمية ومنظمة الدواء والغذاء الأمريكية بالتصريح الطارئ. طبعا احنا عارفين ان التصريح الطارئ ده معناها ان هو لم يتم عمل الاختبارات المطولة العادية اللازمة، لكن تم التصريح به للاستخدام الطارئ في ظل ظروف الوباء. طيب، بالنسبة لفاعلية هذا اللقاح بتصل ل 95% بعد الجرعة الثانية. طبعا دي فاعلية تعتبر ممتازة. بالنسبة لهذا اللقاح، هو كان الأول احنا بنديه للأولوية لكبار السن وللفريق الطبي. بعد لما توفرت جرعات بالملايين، تم إعطائه للأعمار من سن 12 سنة لما فوق ال 65 سنة. طبعا هم خدوا الضوء الأخضر لإعطائه من سن 12 ل 15 سنة، وأيضا بيدوا جرعة ثالثة كمان منه للناس اللي هم كبار السن وفي نفس الوقت بيبقى عندهم نقص في المناعة. بياخدوا أيضا جرعة ثالثة من هذا اللقاح. ده نتيجة ان اللقاح أصبح دلوقتي متوفر بأعداد بالملايين. طيب، بالنسبة لهذا اللقاح يعتبر آمن بالنسبة للناس اللي هي عندها أمراض مزمنة، زي أمراض في القلب أو في الصدر أو في الكبد أو في الرئة. يعتبر هذا اللقاح يعتبر بالنسبة لهم آمن. بالنسبة للناس اللي هي عندها إيدز أو نقص مناعة، بننصح ان هم ياخدوا هذا التطعيم ايضا، ولكن تحت اشراف طبي وملاحظة طبية. هذا التطعيم بيتاخد على جرعتين عضل ما بينهم 3 اسابيع. طيب، بالنسبة لهذا التطعيم، ايه هي مضاعفات هذا التطعيم؟ بالنسبة للحقنة الاولى او للحقنة الثانية، الجرعة الاولى او الجرعة الثانية، في بعض الأحيان بتدي ألم في الذراع. في بعض الأحيان بيحصل تورم واحمرار. في بعض الأحيان بيحصل للإنسان اللي هو خد التطعيم غثيان، قيء، سخونية، صداع، آلام في العضلات، آلام في الجسم. في بعض الأحيان بيحصل له إسهال. في بعض الأحيان بيحصل له تورم في الغدد الليمفاوية. تم الإبلاغ عن بعض الحالات اللي حصل فيها شلل في العصب السابع. بنعتبر ان كل الحالات دي هي عددها قليل جدا ونادر، وده لا يؤثر على امان اللقاح، لان يعتبر نسبة قليلة جدا اللي جالهم هذه الاعراض، وتعتبر اعراض بسيطة. يعني في حالة الوجع او الالم او السخونية بناخد باراسيتامول، الامور بتتحسن والشخص بيبقى كويس. ايضا لو حصلت حساسية بسيطة بناخد قرص حساسية، وبالتالي الشخص بيبقى سليم وكويس. لكن في بعض الاحيان بتحصل نوع من انواع الحساسية الشديدة،
يعني طفح جلدي في كل أنحاء الجسم. الشخص بيحصل له نوع من أنواع التورم. في مثل هذه الحالات طبعا احنا بننصح كل الأشخاص اللي هم بياخدوا جرعات فايزر ان هم ينتظروا 15 دقيقة على الأقل، سواء بعد الجرعة الأولى أو بعد الجرعة الثانية، لأن لو حصل لهم أي مضاعفات من الحساسية يفضل ان هم يكونوا موجودين، على أساس ان الفريق الطبي هيتخذ الإجراءات السليمة ناحيتهم. طبعا دي حالات نادرة جدا اللي بتحصل فيها الحساسية الشديدة دهيت، لكن بننصح ان هم ما ياخدوش الجرعة الثانية من اللقاح، لان احنا اللقاح في الوقت الحالي ممنوع اعطائه للناس اللي حصل لهم حساسية شديدة من مكونات اللقاح او لاقل من 12 سنة. طب بالنسبة للحوامل، بالنسبة للحوامل منظمة الصحة العالمية لا تنصح بإعطائه للحوامل إلا إذا كانت الحامل بتعمل في مراكز صحية أو معرضة لخطر العدوى أو عندها مشاكل طبية، يبقى الأفضل إن احنا نديها التطعيم لحمايتها. كذلك بالنسبة للي بترضع، المنظمة بتنصح بعدم وقف التطعيم في الحالات اللي هي السيدات اللي هم بيرضعوا، ولكن لم يتم عمل الاختبارات اللازمة لمقياس مدى سلامة اللقاح بالنسبة لهذه الحالات، سواء كانت الحوامل أو بالنسبة اللي بترضع. لكن بوجه عام يعتبر آمن بالنسبة للحوامل أو للي بترضع، ومنظمة الصحة العالمية لا تنصح بعمل اختبار حمل بالنسبة لهم. طيب بالنسبة لهذا اللقاح، في بعض الأحيان بيعمل مشاكل في القلب وفي الغشاء التاموري المغطي للقلب، يعني بيعمل التهابات في عضلة القلب وفي الغشاء التاموري المغطي لعضلة القلب. طبعا دي تعتبر 1 في المليون، لكن طبعا بننصح كل الناس اللي هي خدت التطعيم لو حصل لها زيادة في ضربات القلب أو خفقان أو ضيق بالنفس أو ألم في الصدر في خلال الأسبوعين اللي هم بعد التطعيم، سواء الجرعة الأولى أو الجرعة الثانية، إن هم يتوجهوا فورا للمركز الطبي القريب لإعطاء الإسعافات الأولية اللازمة. طبعا زي ما قلت الحالات دي تعتبر نادرة، ولكن هي بتحصل في عادة الذكور الأقل من 30 سنة، يعني تقريبا من 15 ل 30. نادرا ما بتحصل للفتيات، لكن هي عادة بتحصل في الذكور. طبعا احنا عارفين ايضا ان هذا اللقاح بيتعمل بطريقة mRNA، يعني المسنجر RNA، وده الحامض النووي الريبوزي اللي احنا اساسا بنحقنه في جسم الانسان. لما بنحقنه في جسم الانسان هذا الحامض النووي بيروح على الخلايا الدفاعية بتاعت الجسم زي الماكروفاج او زي الدنتريتك سيلز، وبيدخل جواها. وبعد لما بيدخل جواها بيحصل ان تظهر البروتينات اللي هي المميزة لفيروس كورونا على سطح هذه الخلايا، لان هو بيعمل تصنيع، هو يعتبر الشفرة الجينية لتصنيع هذه البروتينات. فلما بتظهر هذه البروتينات على سطح هذه الخلايا بيبتدي تتعرف عليها الخلايا اللي احنا بنسميها تي هيلبر، ودي الخلايا الذكية بتاعت جهاز المناعة بتاعت جسم الإنسان. وأول ما بيتعرف الخلايا دي، أول ما بتتعرف على البروتينات دي هي اللي احنا بنسميها سبايك بروتين اللي بتميز فيروس كورونا، بتبتدي تعمل إشارة للخلايا اللي احنا بنسميها البيتا سيل. البيتا سيل دي بتعمل إشارة أخرى لخلايا اسمها بلازما سيلز. هي البلازما سيلز دي اللي بتنتج الأجسام المضادة اللي بتحمينا
من فيروس كورونا. بعد كده بتطلع خلايا تانية اسمها خلايا اللي هي سيتوتوكسيك او التي 8، بتدمر الخلايا الدفاعية الأولية اللي احنا قلنا عليها اللي دخل فيها المسنجر ار ان ايه، وبالتالي بنطلع احنا كسبانين اجسام مضادة ضد فيروس كورونا. لما يهاجمنا فيروس كورونا مرة اللي هو فيروس كورونا الأصلي، تبتدي الأجسام المضادة تتصدر ليه وتدافع عن جسمنا. طبعا هذه التكنولوجيا تعتبر تكنولوجيا حديثة، لأن طبعا المسنجر ار ان ايه ده اللي احنا بناخده من الفيروس الأصلي أولا ما بيخشش النواة بتاعت جسم الإنسان أو الخلايا بتاعت جسم الإنسان، النواة نفسها ما بيخشهاش، هو بيخش بس يصنع البروتينات المميزة لفيروس كورونا. دي نقطة أثارت بعض التساؤلات. النقطة التانية كمان ان دي بتتعمل بتكنولوجيا حديثة بنستخدم فيها النانو تكنولوجي، لان احنا بنغطي المسنجر ار ان ايه ده بطبقتين من الليبيد عشان يقدر هذا المسنجر ار ان ايه ان هو يدخل جوه الخلايا الدفاعية. طبعا احنا بالنسبة للقاح بالنسبة لدلتا المتحور، هو ايضا بيحمينا من دلتا المتحور بنسبة كبيرة جدا جدا. طب هل هذا اللقاح بيحمينا من العدوى ولا من المرض؟ حتى الآن النتائج لم تصدر بعد إذا كان بيحمينا من الاثنين ولا لا. طيب بالنسبة لأهمية إن احنا نلبس الكمامة، طبعا هذه اللقاحات لا تحمينا بنسبة 100%، زي ما قلت بنسبة 95% فقط، وبالتالي لازم نعتمد على لبس الكمامة، لازم نعتمد على التباعد الاجتماعي وعدم الاختلاط في الأماكن المزدحمة، لازم نغسل ايدينا كويس بالمية والصابون، على أساس ان دي هتحمينا من ان احنا ناخد عدوى فيروس كورونا. أشكركم جزيل الشكر، أرجو أن كنتم تكونوا استفدتوا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.